إي ما شاء الله، ابو تركي صاير بيته كلش حلو. اوقف، انت وين طاف؟ ليش بعد عمك دفرت الجنطه؟ تعرفنا انا منو؟ وانت من حضرتك؟ انا اقول لك انا منو؟ ابو تريكه يصير ابني. انت ابنك ابو تريكه؟ هذا الرجل اعمال، انت ابو؟ اي هذا بيت ابني، ودز لي العنوان وقال لي تعال، واذا تريد اثبات الدليل هذا الدليل. ايه هذا الدليل صحيح والعنوان بالمضبوط. راح اطب له جو واساله، انتظر هنا لا تطب. انا شو تسوي بيها؟ هاي الجنطه الجديدة شلون دفرها دفره؟ استاذ، اكو رجال برا يدعي انه والد ابو تريكه وهو برا منتظر. فيك علاوي، اي واحد يجيك ويقول لك اني والد حسن مارح لو والد ابو تريكه لا تصدقه، مثل هيك ناس من الباب وشحتها. زين هسه اني شو اتصرف؟ اطرده؟ مثل ما سمعت، هسه تروح تطرده، واي واحد يجي تكررها، وابو تريكه ممنوع تقول له، عرفت لو لا؟ واذا ما تسوي هذا الشيء ترى اطردك من دوامك وحتى راتبك اقطع. يلا روح روح. انت جاي تشذب علي لو جاي تشتغلني؟ سالت عليك وما حد يعرفك، يلا روح يلا. عمي فيها مجال انتظره هنا؟ عمي دي روح، لا ابتدي بك، يلا روح روح. حجي انا ما عندي خرده، هاك هذا مشروب الغازي الاسبيرش وكيكه الاسبيرش. اي عمي مشكور، جيت بوقتك، اعطينا هاي الكيكه الاسبيرش، مشكور عمي، رحم الله والديك، انا ابن انا. ابوي الحمد لله على السلامة. شو تعطلت علي يا ابوي؟ كان مو منطيك العنوان، ليش ما جيتني من وقت؟ لا ابويا جيتك ورحت نفس العنوان، بس هذا الحارس بالباب طردني وطق الجنطه وطشر غراضي. صدق تحكي؟ هيك يسوون بيك وانا موجود؟ امشي وياي وانا هسه اتصرف، امشي. لك علاوي دافر الجنطه مالت ابوي، انا معلمك هيجي؟ بس على كيفك استاذ، لا تظلمني، مو اني طبيت الحسن جوه، قلت اكو رجال يدعي انه ابوه ابو تريكه، قال لي اي واحد يجي اطرده. انا اكثر من مرة قايل لك اي شيء تريد تسوي تستشيرني، انت تريد تخربني وين صاحبي؟ خلنا اطب له، واذا طلع حكيك غلط دير بالك. ابقى واقف هنا وهسه راح اجيك. حسن! حسن! ابو تريكه ايش بيك تصيح؟ حسن انت مبلغ الحارس وقايل لاي واحد ما يطب هنا، وابوي جاي ومخليه طارده. وانت شو تظن ابو تريكه؟ انا اسوي وياك هيجي وانه ابوي ابوك؟ يا معود هذا الحارس مللاني كل ساعة جايب لي مشكلة، من الاخير هذا الحارس مبطله. مثل ما قلت طلايبه كثرت، نبطله احسن.